السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كي دايرين مع الصحيحة؟ معكم اختكم حسنه. جيت نخدم معكم واحد القطعة ديال الطوق وبرتديئات، شي حاجة اللي ساهله حتى لا كانت الزواقه وخفتوها تجيكم بعيدة على بعضياتها. هاد الطريقة اللي غادي نعطيكم انا اليوم شي حاجة سهلة البنات. عندي الحرير مبروم، غادي نبدا معكم البنات من هنا. غنخدم هاد العبار هذا، انتم تبعوا معايا راه ساهله. كنخدم واحد القياس ديالي، ها هو غنخدم هادي، شفتوا؟ نخدم بحال هاد الزواقه باسطا نيت. ها هي، شفتوا البنات؟ ها هي الباسطا ديالي غنمشي بها عادي هنا، وغادي نرجع نعمر. اسهل خدمة في هاد القلبية هادي، في هاد القطعة ديال الطوق. الا كانت الزواقه بالنسبة للمبتدئات غادي تبرزطكم، ما غاديش تجيكم مثلا كانت الكوزه وفرقتو ما غتجيكمش كوزة مقاربة مع بعضياتها. هاد الطريقة جبتها لكم ساهله البنات. وملي كتطلق يديكم على القطعة راه كديروا الزواقه. دابا انا تابعه الزواقه ديالي، غنضرب هنا في الثوب وغنخدم العوينات ديالي نعمرهم. هانتوما البنات تبعوا معايا مزيان. هذه هي القطعة ديال الطوق ملي كيدخل الراس. غنخدم هادي البنات، ها هي كاينه هادي، غادي نرجع ننقزها ونرجع. البنات نعاود نضرب في الثوب ونمشي. شفتوا؟ شي حاجة اللي ساهله. غنخدم هادي، غنخلي هادي وغنعاود ندور الخيط ونرجع. شفتوا البنات؟ هذا هو القطعة ديال الطوق، كتجي ساهله. غنعطيها لكم خفيفة من هنا ومن هنا، وانتم تتبعوا معايا باش يجيكم الفيديو زوين وما يجيكمش طويل، وتبعوه من الاول حتى الاخر. هذه اسهل طريقه بالنسبة للمبتدئات اللي ما تعرفوش يديروا القطعة ديال الطوق. اختكم حسنه دارت معكم شي حاجة اللي ساهله. هانتوما البنات دابا ما غندير لا زواقه لا والو، غنخدم هادي وغندور الخيط ونرجع. شفتوا؟ شفتوا البنات؟ نعاود نضرب في الثوب ونعاود نمشي العوينات ديالي ديال الرانده. غنخدم هاد الوحدة جوج، نخدم ثلاثة وندور الخيط ونرجع. شفتوا البنات؟ انا درت القطعة ديال الطوق ملي غيدخل الراس. غنجي هنا عاوتاني نضربو حيده، نخدم واحد جوج وغادي نرجع. صافي هنا البنات غنبقى غادا بهاد جوج العوينات. هانتوما البنات غنبقى غادا بهاد جوج العوينات حتى للراس. صافي نحبس ونرجع معكم احبابي. البنات انا وقفت هنا، شو درت هاد السليته هادي رقيقه ديال جوج، وقفت هنايا. شوف كيفاش كتجي متيوله. ال col هذا ما عندوش الصديفه، هذا كيبقى محلول، حيت هاد القميص عنده البياسه الثانية ديالو. انا رجعت معكم البنات، كنت خدمت هاد العوينة وانا بغيت نديرها. نقز هادي وهادي ونضرب هنا. شوف هادي باسطه هادي البنات. عاوتاني نقز هادي وهادي ونضرب هنا. دابا غنرجع هنا. فاش كتولي عندي القلبية ديالي او الطوق كيكون عنده محلول، كنطيح كل سطر كنطيح عوينه باش كنحصل على هاد السليته هادي. البنات دابا غنرجع نشد في الثوب ندور الخيط ونرجع نخدم وانا كنطيح في عين. باش كيكون عندي الطوق كيكون متول، حيت النظرة كاينه في الطوق البنات. اول ما كنشوفوا القميص كتكون لابسه شي اخت كنضربوا على الطوق كيفاش مخدوم. دابا غنخدم هادي وندور ونرجع. ديما انا كنطيح عوينه حتى كتبقى عندي السلته فيها جوج عوينات. شفتوا البنات؟ ها هو الطوق غادي وكيتقور ليا، غادي وكيطلع في، وعاد السليته كتمشي هكا. دابا غادي نمشي نطيح نوصل ان شاء الله السليته ونرجع معكم. البنات انا رجعت معكم، كملت القطاع ديالي ديال الطوق. دابا مشيت بهاد الهبيطه هادي، شفتوا ديال جوج ضربات. دابا هنا غادي نحبس نكمل هاد الهبطه هادي، نحبس معكم نعطيكم فيديو خفيف تفرجوا فيه من الاول حتى الاخر، شي حاجة زوينة للمبتدئات وساهله البنات. بحال كانت الكوزه وقطعتها البنات، ملي كتبغي تجي الكوزه مع الكوزه كتجي مفاوته. هاد الطريقة كتجي ساهله ومزيانه. انا رجعت معكم البنات، كملت هاد القطعة ديالي. الدخلة ديال الطوق كتجي فحال هكا، شوف البنات. وهنا غادي نوقف معكم فيديو وغنقول لكم ما تنساوش خصكم حسنه من الدعم ديالكم، والسلام عليكم.